اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد فإن خير الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إنما تمر به الأمة الإسلامية اليوم من فتن وبلاء ومحن ولأواء وتسلط الأعداء إنما هو امتحان وتمحيص ومقدمة لنصر
ويهاجر بلال رضي الله تعالى عنه ويصبح مؤذن الإسلام ويخرج مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى معركة بدر. وقد أقبل المشركون من قبل مكة بأسيادهم ومنهم أمية بن خلف وأبو جهل يتقدمون في خيلاء الكبر والغرور، جيشهم نحو 1000 ومعهم القيام يضربن بالدفوف ويتغنون برجال المسلمين ويقولون والله لا نرجع حتى نرد بدرا فنقيم بها 3 فننحر الجزور ونطعم الطعام ونسقى الخمر وتعزف لنا القيام وتسمع بنا العرب وبمسيرنا وجمعنا فلا يزالون يهابوننا أبدا. والمسلمون في 314 ليس فيهم فارس سوى المعداد. وتبدأ المعركة ويشاء الله أن يمن على الذين استضعفوا في الأرض ويجعلهم أئمة ويجعلهم الوارثين. ويرى بلال سيده أمية